الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أم جهش نفير قلت المسألة الثامنة، مسألة هشتي ما يكره في الصلاة أو تشتت مكروه اتنفيجدا. طبعا كراهات الدف فقهاء فقه الظانا أفيا النهي عن الشيء من غير إلزام بالترك. أفا وقت الشريعة دا نهي تشتكي تتكرن بس ملزم ناكت إلا دهيلي، يعني نبشتا إلا شرين فيتو بحيلي بشتا نكا بس ناكو بشتا تفين فيتو دي بشولا هاني. وحكم يجي أبايا اوه وشولا هاني تهيلي تنجبر فينا هي شرعي دي خدا خير بيت. بس اگر بكت نوعت عقوبة كرن وقتكو خداني هوجه بيت حاجتك بها بيت هوجهيك هبيتن شيتن مكروهي بكت چونكي نه حرامه بس هي باش نينه همشين بجين باش نينه بيجا أبد بحسوان تشاكيات أبد كو باش نينه تو نويش دبكي نهيته هاتي كرن كو ناو باشه دبكي كر توانا كي دي خدان خير بيت. يكره في الصلاة الأمور التالية افتشتر بهن مكروه النفيجدة. يا ايكي قوتي الاقتصار على الفاتحة في الركعتين الأوليين. أفات هردو ركعات أولي دا بس فاتحة بتنبخيني چه صورة بشنجينا خويني أفا مكروه بوچه لمخالفة ذلك لسنة النبي صلى الله عليه وسلم، چونك أفهانه سربيتشيا سنة پیغمبري عليه الصلاة والسلام وهديه في الصلاة ريباز اويد نفيجدا يهو صانبويا اوي بشتي فاتحة هر دو ركعات الاولي دا سورة يجيد خاند وقت بس فاتحة خويني تماما نفيجدا بطال نبيت بس نيو باشا سنة هلا. يا دويم تكرار الفاتحة دوباره كرنا فاتحة الحمد خاند تجارة كادي هر دوي ركعات دا بخويني أفا فمكروها لمخالفة ذلك أيضا وتعرفش أفاش برهنده يا خلطة مكروها چونك أفاش سربيتشيا لسنة النبي صلى الله عليه وسلم بسنة پیغمبر عليه الصلاة والسلام، لكن إن كررها لحاجة قد بس أجر أجبرها وجاي دبولا كرفة كأن يكون فاته الخشوع بونمونا وقتكو جارائك فاتحة خاندي خشوع بو چنبو وحضور القلب عند قراءتها أن وقتي خاندي دلوي آمادن بو هزروي الجهة كدبو فأراد تكرارها فيا دوباره بكتبه ليحضر قلبه دل خو حاضر بكتن فلا بأس بذلك شتدن، لكن صحيح نقطة جرين بوتا قد بس قد باليبا بشرط هذا مرجع ما هي حتى بيجنا تدرسة تجارة دويج دوباره بكتبه ألا يجره ذلك إلى الوسواس بدوی افچنده هتنه کشیده هنده کو وجا دمایی که وسواس بوده چه بید وجا همه گوالی بید والله فتحایی که نه کادا دو بخینم نه یا ای که حسانا بی کادا دو بخینم وجا بید وسواس نه چه نبیتونه و حساش خوب ترسید بید و نگتن همه جارگی بتنه تیره هیا. یا سه قد يكره الالتفات اليسير في الصلاة بلا حاجة وقت تشهو جايبه نبيتن تو بزفري زفرينت يسير يعني يتكيم زفرينك كيم تو بزفري برا خراسة يوم بس جابه بري خدان التيم برا خراسة وجابه اتنفيجي دا قلت هذا مكروه باشنينه لقوله صلى الله عليه وسلم شبال قلتنا بيغمبري عليه الصلاة والسلام حين سئل عن الالتفات في الصلاة وقت بسيار جهة كيرن درباري التفات دا زفرين النفيجي دا مروف زفري بوهر خاكي هابيتن تو النفيجي دا بزفري برا خراسة بو جابه هم بسرين قلت هو اختلاس قلت اف التفات هاني اف زفرينها لفين تايد جافان قلت اف دزيكا يختلسه الشيطان شيطان الدزيتا من صلاة عبدي اشنفجا خضاني. والاختلاس قلت انك اختلاسا السرقة دزية والنهب جوال قرتنا
أما إذا كان الالتفات لحاجة وتأجر أو زفرين ويجبر هوجيك بيت فلا بأس به إنجي شتدانينا كمن احتاج هلوكي كسك هوجب بيت إلى بو أن يدفل عن يساره كتفكة رخي خوي جبه في الصلاة نفيجدا ثلاثا سجو تفكة رخي جبه بو ما أفهي يهي بلع إذا أصابه الوسواس وقت وسواس بوشيد بيتن يهي سنة تسجو تفكة رخي خوي جبه تفكة نواصكو طارات ديال بجتم فهذا الالتفات لحاجة قد يفزفرين هاني تبو جبه زفري بس أفجبرها وجيكيها أمر به النبي صلى الله عليه وسلم بيغنبري أمر بكري عليه الصلاة والسلام إذا هنجي شتدانينا دي بجن تصدفري بس أفزفرين نمكروها چونك جبرها وجيكي بو أو جيفاد واسواس بودا چه بي هر دو دلي چه بو تزفري رخي چه بي تستيجارة تفكير ويرخي وكمن خافت على صبيها الضياعة قلت رسوا كيويجنه بچيكيوي الدفر أو نفيجت يد طرسياكو بچيكيوي برزبيت فصارت تلتفت في الصلاة بجاوجي يتزفر النفيجة ده قلت ملاحظة له يعني تشوفي لي دو برزنا بيت أبا تشتدانين هذا كله في الالتفات اليسير قلت أبا ما بحسيري همي بحسي الزفرينو فالفينة جيمن أما إذا التفت الشخص بكليته أما إنسان بلا شيخ خرب بزفريتا أو استدبر القبلة ينجي بشتوي بكيفية قبلة فإنه تبطل صلاته ونجي نفيجه بطال بيت إذا كان ذلك بغير عذر قلت أجل فبي عذر هو بجتا نفيج بطال بيت من شدة خوف بنمنا عذر أبيا طرسك وجالك ودجوار هيدي زفريتا أبا جدايا ونحو أنت شكي وكيوه اگر نبود شتو صابتن تو هم بلا شيخ خرفه بزفري برا خراساني شابي انجي بشتو تبكي قبله هنجي نويشتا ده بطال بيتن يا چهار تغميض العينين في الصلاة جرتنا چاواد نويشتا چاواد خوبي جريب نقيني مكروه ناباشه لأن ذلك يشبه فعل المجوسي چونكي أفوكي كريارا أجر بريسا عند عبادتهم النيران وقت عبادته أجريت كان وقيل عندك بيشندش علماء يشبه فعل اليهود أيضا قلت أفوكي كريارا جهياجية وقد نهينا عن التشبه بالكفار ونهي ما يهاتيكرنكو أم جاف الكافر بكين ویش که هنه نویجه بطال نابیده که جاوت خود گرتن بس مکروه نه باشه ابجد یا پنجه افتراش الذراعين في السجود وقت تو چیه سجده دا تو زند که تخوجی برازین عردی اوه نا درسته بدوی انش کتا بلند ببن تنه تشي العردي كفا دسته بيتن لقوله صلى الله عليه وسلم شبه كنتنا بيغنبري عليه الصلاة والسلام اعتدلوا في السجود بشتاخو راست كانت السجدة دا ولا يبسط أحدكم ذراعيه بساط الكلب قلت بلايكش هوا ظنت كي دست خو نرازيني تنواكي كريارا حاشايري هوا الصي يعني أوجي وصا دست خو الداني تعردي وحتى أنيش كي ترازيني العردي أبا هاني بشكل هاني مكروها فينبغي للمصلي يا جوان تازة يبو نفيشكري أن يجافي بين ذراعيه يعني نفبرا زند كيتخو ونفبرا عردي دا والله بخيت التدا ويرفعهما عن الأرض والعرض بلند بكتا ولا يتشبه بالحيوان وجابل جيانا ورانكتا يا شاشي كثرة العبث في الصلاة أفجي مكروها تجلي نفجد خو مجيل بكي لما فيه من انشغال القلب چونكي اوه چنده دول اوه چنده مجيلبونا دليات دا يعني دل مروفي مجيلت بيتن المنافي للخشوع وقت دل مجيل بو اوه بعكس خشوعية خشوع اوه كو دلته حاضر بيت المطلوب في الصلاة يعني خشوع مطلوبة نفيج دا هبيتن دلته آماده بيت تو بصاين تو اتشد بيجي تو البران بركيم يا حفتي التخصر لحديث أبي هريرة رضي الله عنه تخصر جي
نهي جهاتي كرن مكروه مروف بكر نواجه جبال حديث أبو هريرة خدج راضي بيتن قلت نهي أن يصلي الرجل مختصرا نهي هاتي كرن و ايك وقت نواجه كت مختصر بكت يعني أو سر في حالته هني بيتن قلت والتخصر هونيك تخصر والاختصار في الصلاة النفيجدة قلت اختصارا تخصر نفيجدة يعني شا قلت وضع الرجل يده على الخصر والخاصرة أفيا خدان دست خبدان دستر نفتنقخو وهي وسط الإنسان قلتي خاصرة جي نفتنق إنساني المستدق فوق الوركين قلت أفاكو الراست السر أم بيجين باشيا خداني وقد عللت عائشة يعني عائشة رضي الله عنها أجريج ديار كتن رضي الله عنها الكراهة ديار كت كابوشي مكروه إنسان دست خبدان دست نافتانقا خو سر أبي نافتانقا هنيكو ما قوتي لسر كماخد خدانية قوتي أجري ويجي أفا بأن اليهود تفعله وده چونكي جهيوش هندت كان مكروه مروف وبكتن يا هشتي السدل سدلة وتغطية الفم في الصلاة وهروصا بچنتنا دافيد نفيجدا مروف دافي خب نخي فيد نفيجدا مكروه لحديث أبي هريرة رضي الله عنه جبر حديث أبو هريرة خدج رازي بتنقال قوتي نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن السدل في الصلاة پیغمبر عليه الصلاة والسلام نهي كركو سدل به تكرن نفيجدا وأن يغطي الرجل فاه ونهي كركو خدان نفيجدا دافخو بچنيتن قلت والسدل قلت سدل چتشتما قلت أن يطرح المصلي الثوب على كتفيه خدان جلكي خو باوش تسر ملت خو ولا يرد طرفيه على الكتفين ورخت بي جالك دي نصفر انتسر ملافة قلتي أبا إيكش معناه يك وهج كيت خو دست خانه كتا تدابون منا سر ملت خو دادا تني أفا بيدن اما بس سر ملت بي ما بيدن ونهي جاتا كرن وقيل إرسال الثوب حتى يصيب الأرض هنا يبجن أفاتو جلكي خو درج بتاعي حتى دي عردي فيكون بمعنى الإسبال هنجي سدل دي معناه وكي معناه إسبال بيت إسبال أنكو درج كرنا عردي دبن جوزك عفوا درج كرنا جلكا دبن جوزك دا إذن أفهاجي نهي جهة كرنا فيش دا بهيدا كرنا يعني هي مسابقة الإمام مروف برا إمامي رابكتا بری بشه ركوع مروف بتشيت بری سرخ السجد راكد مروف راكد بونمونا هذا مكروه لقوله صلى الله عليه وسلم جبر قلنا پیغمبر عليه الصلاة والسلام طبعا هذا بري ام دربازي ياديب بين بري ام دربازي نقطانه هبين جرتنا دافي بو هوجهية كي انجي حكمة جدايا بونمونا وقت كوبيا وقت كورونا كماما هاتين وخدان كماما بكار بينتن أبا هني حاجتك ده هاي ضرورتك تشتدان بحالة ده أما چه مشكلة نبن و چه حالة اضطراري نبن ناچه بيت تدوخو بچني ادنويش ده بدوية برداي بيتن كما مكروه هم قلتي يعني هي مسابقة الإمام تدبر إمام ربه لقوله صلى الله عليه وسلم أما يخشى أحدكم إذا رفع رأسه قبل الإمام قلت ما ايكش هوانا ترسيت أجر أوي سري خبر إمام راكر أن يجعل الله رأسه رأس حمار خد سري بكتا سري كركي حاشا أو يجعل صورته صورة حماريان خد تعالى شكل خلقي ويوكي خلقي كركي لبكت فجي تهديدا يعني هالشيار مش بيش عنده بيجي علماء شرح تيسر بحديثان ده شلون بيجن مقصد به اوه يعني اوه هنه ده بعقل لقيت ده بيدم روه که تافه که چه کر حاشا دیوانه حیوانتا که بعقله قلت صادق اف انسان هجي بيتا كسكي وصعة يعني شي اف كرياروي كريارا كا بعقلانية كا چوا اف حيوانه هنه مشهورة بهنده
هند يجي سر وهي ويورجن بجنها ما خد تعالى راستا ده سر يجهرد بسر حيواناتك. يا ده تشبيك الأصابع تو تبلت خبكيان نافكرة لنهيه صلى الله عليه وسلم شبر پیغمبر عليه الصلاة والسلام نهي جبشان ذكري من توضأ پیغمبری صلى الله عليه وسلم نهي وكسي كر أو كدس نفششتي وأتى المسجد وهاتي مزجفته يريد الصلاة عن فعل ذلك وفيتن بيتن دانويجي بكت نهي وكسي كر كو فيتشان بكت يعني أو كسي فيت شمال بيت دانويجي خب كتن نابيتن دستت خب تبلت وانا بكتن نافكره تشبيك الأصابع فكراهته في الصلاة من باب أولى بجد بشن وقت پیغمبر عليه الصلاة والسلام نهي ايكيب كتن كو بريكي ذواب كت يعني انت المال دست نفشش تو بريكي وشي تبلت الناف اقراب نهي جيكر پیغمبر صلى الله عليه وسلم بون فيجي طبعا يتشريكو مزگفته تو بريكي ذوات كي نوچه بيت قد فيجو با وقت كو بريكي وچه نبيت المزگفته بونو منشه نبيت فهمون فيجي دا هشتا شنوي. والتشبيك بين الأصابع إدخال والتشبيك بين الأصابع يعني شو يعني إدخال كرنت ناف إكدا يا تبلا تو تبلا بكي ناف إكرا يتحرك دسته طبعا. قلت إدخال بعضها في بعض هند تبلا بكي ناف يديرا بشكل هنا. أما التشبيك خارج الصلاة أما وقتك جدر بين فيجي تو تبلت خوا كي ناف إكرا فلا كراهة فيه إنجنا مكروها ولو كان في المسجد حتى يجي المسجد تجيبت لفعله صلى الله عليه وسلم إياه في قصة ذي اليدين چونكي پیغمبر عليه الصلاة والسلام قصة ذو اليدين دا خدان هر دو دست بيشن دستوشن که درج بون لو موجود خدان هر دو دستا اكي هميش از خدان هر دو دستانه إلا ايك نبيت خود تعالى امتحانه كر بيتن بس دستي قوتي درج بونش برهن ده قوتي خدان هر دو دستا سرهاتي اوي دا پیغمبر عليه الصلاة والسلام تبلت خو كيرا ناف اكراد مزيفته غبي بس عندش علامات بجن او پیغمبری عليه الصلاة والسلام تبلت خو كيرا ناف اكراد مزيفته بو تعليم و نشاندان اگرنا دش علامات بجن مزيفته جيبا هر يا باشنينه يا يازده كف الشعر والثوب اوه تو پرچاخو گردي گردانا پرچه نویجه دا والثوب انجي جلكي خو هل دي الشعر تو پرچاخو همي هل دي والبشتا بادكا خو بونو من گردي اوه بحث ظلامة طيبتي والثوب وجلكي خو هل دي يعني دلنجن هجكن فمكروهة لحديث ابن عباس رضي الله عنهما قال شبه الحديث عبد الله يقول عباسي خدش هردو كرازي بتقولي أمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يسجد على 7 أعظم قلت أمر بيغمبري هاتكرن عليه الصلاة والسلام شلو يخد تعالى ذا أو سجدل سر حفت هستيكا بباتا ولا يكف ثوبه وجلك خوجي نهلدة ولا شعره وغرص برجا خوجي قلت والكف يعني عندك كفة قد يكون بمعنى الجمع يعني شيء بالمعنى جمع بيتا ممكن أي لا يجمعهما ويضمهما يعني نرى بيتا جلك يخو همية كم كتساليفا وبجهني تأيك أم برجاخو وقد يكون بمعنى المنع مش بيجي معناه منع بتريجري كرن أي لا يمنعهما من الاسترسال حال السجود بونمونا پرچاوی شو تدخل او راجع بهلدتن وقت کودش تسجده یانجی وقت سری خود چمین تن پرچاوی شور بیتن ربی دست خود پاوت بهلدت آنجلتیا درج بیتن او ربی بهلدتن قوتي افاجي كيف بنفه اف معناه جي جيتشتن وكله من العبث المنافي للخشوع في الصلاة وتفهمي اش عبثية شخو مجيل كرنية مجيلة هي كا ابدجي خشوعية وخشوع عبا مروفي مجيل نبيت اياش نبيجي هبيت اما تمو ابرچه و جلكا وابتا اياش نبيجي نما يا دوازي الصلاة بحضرة الطعام مكروها مروف نبيجي بكت وقت وكو خالن يا آماده أو وهو يدافع الأخبثين ينجي تنفيجي بكي وتوي ايكش هردو دس آفت خويا زرافان يستير قال دي ناهي اللي بهيتن أبا هجي مكروهة أبا مكروهة لقوله صلى الله عليه وسلم جبال كتنا پیغمبري عليه الصلاة والسلام لا صلاة بحضرة الطعام نفيش نائتا كرن وقت زاد حاضر بيتن طبعا دب ما ديار بيت كاجبر چم
ولا وهو يدافعه الأخبثان. قلتي هر وصا نائتا كيرن اف نویجه وقتی که ایکش هر دو دست آوا یه پالدن یه کار در کفنت کرد او جیاره گریت کرد يعني حال يشي بمرحلة. طبعا وقتی قلتي مدافعة اف پیوب کارینا معناه اگر ایک محتاج دست آوه بس شد خورا جرد عادي اف بحسين نه بس کسی که تنگاف بو يعني محاولة كات دساوايا دركبت او الرجريلة يد خود يبشت بونمونه اما طبعا بحسي في حالة الحياة هنجينا فيجنا كاتن چونكي دلوية حاصر نابيدن دي مجيد ببهندبه. اما كراهة الصلاة بحضرة الطعام قلت وقت ان بش مكروه نفيج بتكرن كوزاد حاضر بيتن فذلك مشروط بتوقان نفسه اليه ورغبته فيه. قلت افا مرج تيدا افايا كون دلوي بتشيته يعني حجة بكت تخارنا الويل دلوي تشيته ويبرسيا مع قدرته على تناوله وتشيتن في خارنا بدس ببينتن بونو من خارنا المطعمة يدبين دلوي تشيته بس نشد كريتن ام نو مدام دلته تشيته هم خلاص انا فيجن كنا چون يتنشد دس ببينه بس خارنا دانا يا سفره انجي يا حاضره نكو الا دانا بيتسر سفره يا قازانا دهشتا بس دل چیته و خارنا آماده اما چون به دقته و هر وصام هم دخاتن هنجي ناكتا نفيجي مكروها وكونه حاضرا بين يديه يا موجود بيتن نكو يبريفاتينا انجي مثلا يا ديرة نا يا موجودة حاضرة. فلو كان الطعام حاضرا مثلا جر خارن يا حاضر بيتن لكنه صائم بس يبروجيا هنجي مود دبيجي نفيجي كنا بدفيا يعني بشد بخاطن او شبعان لا يشتهيه يعني يتيرا دلوين اشتي بس خارنا حاضرة اذا ما بالهلا حاضر بينا بيجا خاري كاتن او لا يستطيع تناوله انجي نشد بخاطن بو لشدة حرارته يشتغل جالك يكلا افخارنا هني جالك كلا نشد بخود جالك جرمه اما دنفجت حتى بشيء صار بيتن ففي ذلك كله لا يكره له صلاة بحضرته بوتفان حالة تندا مكروه نين ابوي او نفجت بلا خارنية حاضرة چونكي ما نشد بخاطن ان مثلا دلنا وشي تاني بروجيا اما دنفجت. واما الاخبثان اما اخبثان قد فهما البول قد افا دس افا زرافة والغائط دس افا ستيرة دس افا زرافة ودس افا ستيرة. وقد نهي عن ذلك كله ونهي الفي همي هاتي كرن جبت شنده همي نهي جهاتي كرن لما فيه من انشغال قلب المصلي چونكي في فان حالات تندا دلي مروف روجي يعني نفشكر مجيلة بيت وتشتت فكره وفكره بربلاغات بيتن مما ينافي الخشوع في الصلاة وأبب عكس خشوع النفجة وقد يتضرر بحبس البول والغائط وشبيتن جال إيجاد زيان في كبيت وقت يكون نهل دس آوای در كبيتن شاز جراف شاستير ومدافعتهما وان طالدت ونهيدن ده زيان الصحيح في كبن لو ماجي مكروحة. يسيز دو أخيرا رفع البصر إلى السماء أبي أو ده جابت خوب بلند بكتا عسمانا يتنفيج دا وجابت خوب بلند كتا عسمانا هنجي أبا مكروها لقوله صلى الله عليه وسلم جبر كنا بيغنبري عليه الصلاة والسلام لينتهين أقوام يرفعون أبصارهم إلى السماء في الصلاة وتيان هندا مروف ديفيتش هندي بدمهيكينا أو جابت خو جابت خو بدن عسمانات نفيج دا أو لتخطفن أبصارهم أن دي جابت وانا جئنا والجرتن ديدنا وانا جئتا والجرتن أن كوربن يعني فاوكي جفك يا لوان كساتي تكرن معناه مكروه في المروف الشيار بيتن نفيج دا بيش هندا هناكتن به حاجة. مسألة نهي كرة دي خلاص كين دابشينا باب ديفرا. المسألة التاسعة مسألة نهي حكم تارك الصلاة حكم ويكسي نفيجا نكتا من ترك الصلاة جاحدا لوجوبها أو كسي نفيجي نكت وبواريب واجبين نفيجي نينة بيشتن نفيج نواجبها ما نكم جعادية چه جرنجينة دتبه فهو كافر أذا كافرة مرتد اجدينية دار كفتي لأنه مكذب لله چونك أذا حاشا خده بدلوين دار تخيد خده بت وأقيموا الصلاة بجنانا واجبنينا ورسوله رسايا پیغمبري عليه الصلاة والسلام دلوين دار تخيدا وإجماع المسلمين ويبصرمانا خرب دلوين دار تخيد عالمت بصرمانا إذن أذا هنه
جبران دي كافر بيد وقت باري بواجبين وين بيت. أما من تركها، أما أو كسي نفيجا نكتا تهاونا يعني استصطاهية كجدافوي، وكسلا وكسلاني وتنبلية كجدافوي هماش كسلاني وتنبلي ناكتا، قلت فالصحيح أفاني خلافات ده طبعا نبال علماء لو ما قلت فالصحيح يعني يا درست دف كده في خضان كتابه دفان زاناية تانية بتقول في كتابها ترتيب كري دفوانا قلت فالصحيح يا درست يا أمد بينين اشنا في هردو رأيا أفاي أنه كافر أو جي كافر يعني كسا كان نفيجونا كانت باش نفيش واجبا والله عز وجل واجبا بس از اساس برا والله عم تيم ترخمين بس بواجبا قلت هل كافرة إذا كان تاركا لها دائما وبالكلية قلت أجر هاتو أفان نفيش تاني هما بردوام ناكت شجرة ناكت ناكو هر اندجات اندجا ناكتن و هميا ناكت ناكو مثلا چارات يد ايكي ناكت وقتی که هميا ناكتن و مستمر ناكتن أبيها كافرة بلا كسلاني جيبيتن دفع رأي خدان ايكت ابي لقوله تعالى عن المشركين چونكي خود تعالى در باري مشركة شد بيشتن فإن تابوا وأقاموا الصلاة شتن جروانا توبة كر ونفجت خو أنجام دان وآتوا الزكاة والزكاة مال خوجي أدا كر شني بشتنجي فإخوانكم في الدين أبا هنجي دبنا براية هواي الديني دا قلت فدل على أنهم قلت أبا دليل سرند هندك أون إن لم يحققوا شرط إقامة الصلاة أجل وانا أفمر جهة نجيب جنكر نفجت خانكرا فليسوا بمسلمين بصرمان ولا إخوة لنا في الدين ونا برايد ما الدين شينا يعني بتأجر توبكر وأقاموا الصلاة نفش كرن وزكاة دا أو شني برايد هوانا وأجل نفش نكرن وزكاة دا نبرايد منا يعني ما بصرمان ولقوله صلى الله عليه وسلم بل كنا بيغنبري عليه الصلاة والسلام العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة يعني أوس بيماننا وبين ما كافر دا نفيشة فمن تركها أو بهيد فقد كفر أبا كافر بخلاص وقوله صلى الله عليه وسلم بل كنا بيغنبري عليه الصلاة والسلام إن بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة وتن نفبر ظلامي دا خداني دا ونفبر الشرك والكفر دا هم هلانا نفيشة يعني وقت هلا شو بيش مشرك وكافر أما من كان يصلي أحيانا ويترك أحيانا أما أو كسي هنده جارة نفيجا بكيت هنده جارة ناكيتا أو يصلي فرضا أو فرضين يعني روجي إيكا دو فرضات كيتا نفيجا نيفروت يد من آن إيفاري تنت يد آن مغرب وعيشة يد قلت فالظاهر أنه لا يكفر قلت يا أشكرا قلت وكيا ديار أبيها كافر نابت لأنه لم يتركها بالكلية چونك أفيب تمامي نفيش نهلاينه كما هو نص الحديث چونك حديث النص يا إينا يا قلت ترك الصلاة هيلانا نفيجي فهذا ترك صلاة لا الصلاة أبيوصا نفيجي كي هيلاي دو نفيجي هيلاي بنمنا الصلاة نهيلايا جنس نفيجي بخوا نهيلايا لو ما جي قوتي كافر نابد والأصل بقاء الإسلام قوتي أصل أبا إسلامي هريا ماي فلا نخرجه منه إلا بيقين قلت أمناش الإسلام در بيقين إلا ما يقين نبيد كو أبيها در كفت فما ثبت بيقين قلت أو تشتكو بيقين ثابت بي وأبا يقينا بصرمانا لا يرتفع إلا بيقين هنجي أو تشنا رابطنو ولا نا لا تشيت لا نا إتلادان إلا بيقين نبي بيقين نفس شيء بصرمانه هات نفس سامده تماما أف يقين هني نا تشيتن حتى ما يقين نبي تكو يش إسلامتي در كفتي يش إسلامتي در كفتي طبعا هذا رأي خداني كتابه أو ما قلت رأي كدجي هاي بشن أو كسش كسلاني وستنبلي نفيجن أكيد كافر نابيتن ایشون امام البانی خود تعالی رحمه ببل بشن چون که او یکیش معنای کفر جحوده جحود یعنی تو انکار بکی تو بجینی نه اما هندی تا باری به بیتن و اکی کچا تا باری تشکی دینی ها بست نکید بشت در گناهکار بید گناهکار یلا کم از نه بس کافر نه بش دینی ندار که بیتن و اف حدیث تنجی وید وانا اینا بشن بحث وانا یا یدکو باری به نبیتن ما باری به بیتن هاد من تبع بصرمان اف خلافة وجرى خلافة قوية يا قديمة جي كيفنا نفبر الزناية بصرمانة دا يا هاي يا بردوام جي فيجاج بلن ليش فيد نروح بهالشيار بتنش اش هلانا نفيجا نفيجا يدوبن
چه مثلا روزکی بکت روزکی نکرد چونکی خطر مترسی دا دفجر که زنا دی افشی سهنه کافر بیتن تعالی ما همی پالیستون اسلام ما ثابت بکد مسر دینی جگیر بکد حتی امد جهینوی والحمد لله رب العالمين.